السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نوريكم واحد الطريقة فعالة باش تحضروا بها السيرو ضد السعلة ولا ضد الكحة في البيت ديالكم. هاد السيرو هذا ممتاز بزاف، جيد وفعال من النهار الاولاني. صراحة انا هذه سنين وانا كنعملوه، ماشي غير دابا. كيعطي واحد النتيجه ممتازه، وخصوصا ديك السعله ولا الكحه اللي كتجي بالليل وما كتبغيش تمشي، وكيكون الصدر شويه عامر مشرجي بالبلغم. هاد السيرو هذا فعال بزاف. كنوجدوه من اللفت. انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش كنحضر. انا عندي هنايا جوج لفتات. طبعا حنايا هنايا عندنا هذا النوع ديال اللفت اللي موجود، اللي كيكون مدور. في المغرب كاين هذاك اللي كيكون طويل متى هو مزيان. مع دابا تقريبا يعني غادي يجي فصل الشتاء، اللفت كيكون عامر بالماء، يعني كيكون جيد وكيكون ممتاز. حاولوا تستعملوا غير جوج، ما تستعملوش كتر، باش كل مره توجدوه يبقى لكم شويه طري. هاد السيرو هذا مزيان للدراري الصغار ومزيان حتى للكبار. دونك اول شيء غادي نقشروا اللفت ديالنا بهذه الطريقه هذه يعني. وبعد ذلك غادي نجوزو وغادي نحكوه في الحكاكه رقيقه مره، نقسموه على جوج ونحكوه في الحكاكه اللي تكون رقيقه مره. بعد ما حكيناه بالحكاكه رقيقه مره، غادي نضيف له جوج مغارف كبار ونصف ديال السكر سنيده. اللي بغى يضيف شويه د العسل يضيف العسل، ولكن هي الوصفه ما فيهاش العسل، الوصفه الاصليه ما فيهاش العسل. وبعد ذلك ضروري، وهذه مهمه، اننا نخليوه على الاقل 3 ديال السوايع. ضروري ما يمكنش تستعملوه مباشره، ضروري وكنأكد عليها انكم تخليوه 3 سوايع، ولا اذا بغيتوا 4 سوايع فهذا ممكن. ملي غادي تخليوه 3 سوايع، ديك اللفت مع السكر كيرخي ديك الماء اللي حنايا محتاجين ليلو. دونك غادي تشوفوا معايا هنايا بعد 3 سوايع، استني 3 سوايع ونصف هيداك. ما عرفتش واش هنايا كيبان لكم مزيان بالكاميرا. غادي تشوفوا عنا اللفت خرج شويه الماء، واحد الماء اللي خرج، وحنايا هذاك الماء ديال اللفت اللي طلق اللفت هذاك هو اللي غادي نحتاجو. هذا هو السيرو اللي حنايا غادي نحتاجو وغادي نعصروه. دونك باش نحيدوا هذا الماء كاين طريقه، اما طبعا تغسلوا يدكم مزيان، خص اليدين يتغسلوا مزيان وتاخذوا كل مره كيما يمشى وتعصروا بيدكم ديك الماء، ولا انا كنستعمل الصفاي باش كنتفادى اي مشكل، وكنتكي بالمغروفه ملعقه وكنقطر ديك الماء اللي عندي تما. هانتوما غادي تشوفوا شحال الماء كيخرج. بحال اللي قلت لكم، اللفت ديال الشتاء كيكون عامر شويه بالماء، كيكون جيد، العكس ديال اللفت ديال الصيف كيكون شويه شحت، ماشي بحال اللفت ديال الشتاء. صافي انا غادي نبقى نعمل هيدا حتى نسالي ديك الكميه اللي عندي كامله. وداك الشيء اللي هذاك الباقي ديال اللفت طبعا هذاك ما غاديش نستعملوه، صافي كنرميوه، ما غاديش نحتاجوه. حنا محتاجين غير في داك السيرو اللي عندنا. وفحال اللي قلت لكم انا هذه الطريقه هذه جربتها وفعاله، جربتها نبني كان عنده عام في الصراحه، وكنا بايتين ليله ما نعسناش، وهذا هو اللي نفعني. دونك هذا هو السيرو اللي خرج لي جوج ديال اللفتات. كيفاش كنستعملوه ملعقه كل جوج سوايع، ملعقه كل جوج سوايع. ما تشربوش في دقه واحده، لا، ملعقه كل جوج سوايع، ولا على حسب 3 ولا 4 المرات في النهار كيف ما بغيتوا، على حسب الاحتياجات ديالكم. وبعد ذلك ضروري تعملوه في الثلاجه باش يبقى مزيان وما يخسرش معاكم. واذا احتاجتوا كتر عاود تعدلوه مره اخرى. كنتمنى انني نكون نفعتكم بهذا الموضوع هذا. وصراحه يعني عرفتي الوصفه فعاله بزاف، انا جربته انا شخصيا وعطيته لبني كان عنده عام، وديجا دابا انا حيت دابا بني مريض باش وجدته ونوريه لكم. كنقول لكم خليتكم بخير وعلى خير، مع السلامه.